صباح الخير، وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. رجعت لكم فيديو بعد غيبة طويلة. قلت الفيديو الاولاني اللي باش نرجع بيه وكان نعمل لكم بيه جولة في الدار، نوريكم شنو عملت حاجات جديدة في ال3 شهور اللي غبتهم. هوني عملت، كان لاحظتوا، ال rideau ال violet نحيته، عملت store في ال marron. انا حبيت نختار لون غامق باش يظلم لي البيت اكثر، يعني كي تبدا الشمس زارقة. هوني الشمس déjà الصباح كانت تشوفوا فيها هيك ظاهرة، مظلمة حاسيلو البيت. انا شعلت لكم الضوء باش تشوفوه بالقدا وكا. هوني حليت الشباك، الصباح ديما نحلو نخلي الشمس تدخل كهو، باش يعني يدور فيها شوية هواء. نحلو أكثر، أنا تراني غير تو حليت شوية برك. شفتوا الماء كيفاش يهبط من الشباك؟ يبدا يسكسك الماء هابط، ما لقيتلوش حل. وليت عرفت تحت الشباك ما عادش نحب نحط حتى شيء، خاطر كي نحل الشباك الماء الكل يهبط لي فوق الحاجة اللي نبدا حطيتها تحت الشباك، يهبط عليها الماء. هوني كيف كيف نظمت بيت بناتي، زينت الفرش، مسحت الغبرة شوية فوق الخزانة متاعهم. هذاك réchaud صغير نحط ندفي بيه البيت، خاطر الطقس الايامات هذيا بارد على الاخر. هوني كتباتهم اللي نقري بيهم تو في العطلة، الجمعة هذيا مراجعة والكل، حطيت لهم كتباتهم غاديكا قدامي هكا هاو. ولهنا دورة في الصالة كالعادة، ما تبدل فيها حتى شيء. هكا عملت فيكم دورة خفافي. هوني عملت نفضتك الزربية، كنستها وعملت مسحة هكا. توا جيت بكم للكوجينة، الكوجينة اللي الحوسة فيها ما توفاش. هوني كيف كيف عملت لها مسحة، غسلت معوني زادا كيف كيف تاع فطور الصباح. كاو نحل الشباك كيف كيف باش تضوي لي الدنيا وتدخل لي الهواء شوية. الشمس ما تجينيش في الدار جملة، شيرت الكوجينة ما تدخليش الشمس جملة، كاين هاك شوية هواء وكا. هوني خديت air fryer جديدة، ما عنديش حاصيلو جمعة كيكا ملي خديتها من عزيزة، donc الماركة متاعها معروفة متاع عزيزة. ça va باهية، ما طيبتش فيها برشا حاجات اما باهية، ماهيش خايبة يعني. بدلت هذيك متاع الزيت، بدلتها في ال jaune، كانت في ال violet كانت تذكروا، عادش يعجبني ال violet، كرهته حسيت. كاو خديت هذاك متاع الماعون السقطار في ال beige caramel، معاه متاع المغارف كيف كيف بدلتهم. هاك حبيت كل شي يبدا في ال beige gris. كيف كيف حاشاكم ال poubelle بدلتها في البيج الفاتح حاصيلو على الاخر، خاطر الاخرى noir اللي عندي تكسرت لي، ما البلاستيك في ساعة ما يتكسر. هوني خرجت خذيت قضية ناقصيني معناها للدار، كيما أول الشهر تبدا كل شيء presque يوفى معناها في أول الشهر، وكان نمشي ناخذ حاجات توفالي. هوني خذيت الزيت خاطر وفالي، وخذيت جلبانة خاطر باش نطيب جلبانة اليوم إن شاء الله. خذيت زبدة لفطور الصباح خاطرني نحبها زبدة ال violet هذيكا، ويبيعوها كان في عزيزة. خذيت طماطم، واحدة بوكيلو وواحدة برطل، وزوز هريسة يكملوا لي عسيلو هذوكم ال3 جمعات الأولانيين تاع الشهر، يكملوا لي طماطم والهريسة، خاطر الهريسة ما نستعملوهاش ياسر. خذيت ياغورت الصغار، خذيت هذاك البرومو مازالولو 10 أيام حاسيلو ويوفى يعني، خذيتو déjà كلاو هما، ما يقعدوش يفطروا بيه الصباح. خذيت 8 كعبات. هوني خذيت هذايا microfibre حسيت باش نمسح بيها. ال verre متاعي ça y est قدامت والكل، قلت خلينا نبدل orangé مش أنا خديت باكو سكر توابع، بما أن السكر الأخير ماهوش موجود نستعمل في التوابع. هذوما أفاحات جابوهم جدد في عزيز، شكون جرب منهم ولا خذا منهم يقول لي. أنا جربتهم الحق ça va، يعني الكركم باهي، الكركم باهي، أما الفلفل زينة والتابل متوسط، يعني مش خايب ومش كالطيارة. خديت هوني زهر للقهوة، ولهنا هذوما مواد التنظيف. الصابون هذايا أخضر سايل حسيت ريحته فاوحة على الآخر. خديت ال pommade في الكوجينة، خديت هذايا زادا متاع الماعون، سكينة متاع الماعون، وخديت نظيف للصابون. هكا هذوما هما قضيتي. توا باش ننظم كل حاجة في بلاصتها، نرجعها لبلاصتها. هوني القجار هذايا حطيت فيه قضيتي حصيرة الفرينة، حاجات اللي كانوا مقطوعين، فرينة، روز، قهوة، مكرونة، دويدة، هكاكا حاطة فيه حصيرة باش يعني كي نستحق نقعها. والقجار هذايا الأولاني هاكا حاطة فيه كل منادل الحكاكات، حاطة فيه متاع الجاتو هذوكم الخميرة والسكر ال vanille والكاكاو. وعندي ذاك عواد البخور نبخر بيهم ديما في الكوزينة بعد ما نطيب، نحبها تقعد فاوحة.